زنوبة زنوبة حلوة وخفة وحبوبة، زنوبة زنوبة حلوة وخفة وحبوبة، شوبش يا حبايب زنوبة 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 زنوبة. السلام عليكم. اليوم نهار جديد مع وصفة جديدة ان شاء الله. اليوم غادي نحضروا شوربة السمك او الفواكه البحر. عندنا خيزويه وحده محكوكه وحده قطعناها طريفات، مع حبه ديال البرو حتى هي مقطعها صغيره، الريوس ديال الكروفيت، عندنا 100 غرام ديال الكروفيت او القمرون منقي، وعندنا 100 غرام ديال الهبره ديال الحوت حنا اختاريت المرله، عندنا 2 وريقات ديال الخس قطعتهم هكا صغيورين، 100 غرام ديال الكالامار ولا السيبيا اللي لقيتو، عندي قيمه شي معلقه ديال السكنجبير محكوك، وريقه ديال سيدنا موسى، بصله كبيره مشلضه، معلقه الزبده، معلقه صغيره ديال السوجه، ومعلقه صغيره ديال الملحه. عندنا 100 غرام ديال الفطر والشامبينيون، وعندنا 100 غرام ديال الشعريه الصينيه ولد الزين، عندنا الثوم القصبي ولا المعدنوس اللي كان. المهم كان في الطنجره كندير الزبده هي الاولى تذوب، كنزيد عليها البصله. هاد البصله ما خصناش تحمر كاع، المهم يتصفى شويه. كنزيد عليها هاد الريوس والبرو وداكشي كنزيدهم عليهم، نزيد الملحه، نبقى نحركهم حتى يولي فيهم داك واحد المذاق ديال التحميره، محمر بحال مصوتين مزيان. هانت شتي كي كتولي بحال كتشرب داك الزبده مع الرويصه د الكروفيت. وكنزيدوا عليها الوريقات ديال سيدنا موسى وسكنجبير، من بعد كنمرقوها تقريبا، درت فيها شويه ديال الماء ومرقتها، وكنزيد معاها الكالامار حيت هو كيشد الطياب، انا ما كيعجبنيش قاصح، كنديرو هو ونسد عليها واحد تقريبا واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه حتى كيطيب داك الكالامار. هانتايا من بعد ما طابت راه ولات طايبه الزبده. دابا من بعد ما طابت غادي نقص شويه من داك الكالامار، حيت اون برينسيپ انا ديما كنحط الكالامار كنديرها صحيحه، وملي كتنسلق هادشي كنهز الكالامارا عاد كنقطعها ونزيد نصها مع الطحين ونصها كنخليه مع الكروفيت وشي لاخر اللي كنخليه صحيح. اليوم ما كانش عندي الكالامار صحيح، كان عندي غير مقطع. دابا ملي نسيلوها نطحنوها مزيان مزيان ونعطيوها حقها في الطحين بالريوس بالكروفيت بكلشي يتطحن، وعاد من بعد عاد ملي نطحنوها نتوما معايا. من بعد ملي طحناها كنصفيوها، وهذاك المرق هو اللي غادي نديرو فيه القمرون والكروفيت، وغنديرو فيه الهبره ديال الحوت والشعريه الصينيه ولا سلطه نتوما معايا ان شاء الله. من بعد ما صفيناها كنزيدو فيها عاود شويه د الماء. هاد الشوربه كتعطينا تقريبا 6 ديال الزليف مقله. كنديرو عاود 5 معالق الزبده الشامبينيون، كنديرو معلقه الزبده كندو
غنصوتيو كلشي، غنصوتيو داك خيزو ونزيدو معاه داك الكالامار. في هاد الوقيته اللي كنصوت هادي، اللي بغى يدير داك الملحه واخا هي غير صحيه الجلوتامين، اللي ما بغاش يديرها يدير غير شويه ديال الملحه، حيت قبيله راه درت في لاصوب درتيها معلقه صغيره. نزيدو خيزو. هاد خيزو باش كيجيو داك الخويطات ديالو دي فيلامون كيزينوا الشوربه، كان غير كيسخف شويه. كنحمر هاد خيزو، نزيدو عليه الكروفات، نزيدو معلقه اخرى صغيره د الملحه، حيت قبيله رانا درت غير نص. نزيدو هذيك الهضره ديال المرنه، الفلفل، قليل من الفلفل الاسود، نزيد عليه حتى هذاك الخس، كلشي دابا على ريحه عاطيه غزاله. كلشي كيتسوطا في الزبده. الكالامار كتخليوه النص مع هاد الشيء ديروه معاه هنا، والنص كنطحنوا مع لاصوب، كيعطي واحد هو اللي كيعطي داك الترغيه لاصوب. صافي حتى كتدبل هكا، كنزيدوها في وسط، كنزيدوها مع لاصوب ديالنا. كنخليوها تغلى غير واحد الغليه شويه وصافي، تغلى شي جوج غليات ولا داير داك العناصر يتصاوبوا مع بعضياتهم. دابا كلشي طايب. هذا الثوم القصبي كنخليه حتى كنديرها في لاصوبيا، عاد كندير شويه من الفوق، نديرو حتى شويه دابا وشويه نديروه للزين. نزيدو الشعريه الصينيه، عرفتي كتجي لذيذه. انا في الاول ما كنتش كندير هاد الطريقه، كنت غير كنصوتي البصله ونزيد معاها خيزو محكوك ونزيد معاها الكالامار، ما كنديرش ما كنطحنش. ولكن ملي جربت هاد الطريقه هادي كتجي لذيذه، حيت داك الشوربه كيكون داك الروز الكروفات مع البرو مع داكشي كتجي لذيذه بزاف. في الاخر كنزيدو داك المعلقه الصوجه، عاد كنزيدوها في الاخر. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم، راه كتجي خطيره خطيره، ما نشكرها لكمش، عرفتي لذيذه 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 واحد الدرجه ما تصورش. هانتوما ان شاء الله جربوها وقولوا لي في لي كومونتير ديالكم كيفاش جاتكم. وباش تطلع القناه ديالنا ان شاء الله الفوق ونعطيكم اكثر، نخرطوا في القناه ديالي وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. والى وصفه اخرى ان شاء الله.